خلنا ناخذ ثلاثة لان جوعان كلش. شو لا تطلعون يعني خالته ما موجودة، ايش فيكم؟ عندي أول مرة تسوي هيك. خلنا نشوف، اظن اكو بالثلاجة. دقيقة. ما خالتي كانت تفتح. دقيقة، هذا ما ادري شنو هذا الضوء. okay، خلنا نطلع. okay، دقيقة، خلنا اجرب سكين. شباب، ماكو سكينة، ماكو. سوي كاكو شاي، ما اسوي اكل قبل لا اسد البيت.